السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم تتشاهدوا هذا الفيديو ديالي ان شاء الله. هنا نداه لكم من الصباح ديال نهار السبت. غادا نمشي عند اختي وعند خويا نزورهم ونضرب شي دويره عند تما كاينه ارتاح شي شويه. هنايا راني غاديه في الصباح، راني شاده لوطوغوت. هاد الجو زوين ديال الصباح. هنا راني وصلت للفيو بور، من بعد راني وصلت للدار عندها. من بعد ما دخلت وارتاحيت لقيتها موجده الفطور، فطرت معاهم في الصباح. بريريت تاي مشحر غزال. هنايا البان بيردو صالي، هنا البيستاش، تمار، نوا كاجو. هنايا الكريب، لقيتها مسكينه موجده الفطور. فطرنا مجموعين، من بعد درنا باننا نخرجوا. غدا نمشي لبخيمه، كندوز لي مكازات ماكينه. من بعد ما تسالينا عيينا تغدينا تما كاينه فيت في هاد المكازه. هذا من هنا خديت الصاك ديالي، كتبيع تتبيع غير لي صاك. راه كانت واحد الاخت قالت لي من شريتي الصاك ديالك راه شراتو وجابتو ليا اختي كادو من تما. ما كاينش هنا في النيم، تقدر تكون انا ما عمرني ما عرفتها كاينه هنا في النيم، لكن لي ماغازا كامل لي بوتيك اللي بغيتو موجودين في مارساي. دخلنا ارتاحينا شويه. اختي وجدت لي الكوتي ديالي، هو هذا كابتشينو. حنان، نعم اختي. علاش درت لك الربع؟ اجي وريه ليهم. راه في السخانه تغسل. ماشي مشكل، خليتي تغسل. ماشي مشكل، وريهم. هادشي غادي ديريه بسميتها. وريني. تغسل. هذا تيتباعوا فين هذا؟ شفتو من عند ليدان. حطي تبع ايكيا، تلقى عند ايكيا هذا عمري. كيفاش تديري الحليب تحيدي لها هذه الغطايه، كديري فيها الحليب، راه دايره لك الماكسيموم. ديري شي شويه كدفيه، ما تسخنيش بزاف، غير شويه كدفيه صافي. تبقاي ديري هاد الحركه تاع طاط طاط، ميم با دو 3 سكوند، اون بو دير 5 سكوند كيطلع لك. يلا صافي ان شاء الله. دابا ناخذو صافي. هو باش وهنا درتي شنو درتي القهوه معها شوكولا اون بودر. وهذا السوف انا اللي كنت درتو، جبت لختي الذوق شويه. وهذا لي بيسكوي. من بعد درنا العشاء، درنا لي غاكليت. رافقناهم مع صلاه شهيه طيبه. من بعد ما ارتاحيت خرجت للبالكو. الجو جد رائع هادئ، كانت تضرب الرعد قويه. كانت هذيك الساعه 11 الليل. ودابا هذا النهار الثاني. ناضت مسكينه وجدت الفطور، لقيتها موجده تتوجد في الفطور. نتفطرت وارتاحيت. تتقول لي غير جلسي ما ديري حتى حاجه، غير ارتاحي ليك. هذا البان كيك ديال البنان. هذا البغيوش بان شوكولا. البيني على بوم. دابا نشاركهم معكم. هذا كانت عطاتني المقادير ديالو، عجبني. انا دابيتوت ما تعجبنيش البيني دو بوم،
من كليتو حمقني. عجبني بالمعقول. قلت علاش لي ما نديروش لكم ان شاء الله في المقادير، نعطيكم نشارك معكم المقادير. صافي ارتحيت شي شويه وجلست شي شويه، صافي شديت الطريق جيت بحالي للدار. كلشي مزيان. هذا النهار الثاني من بعد ما دخلت لداري. قلت علاش لي ما نشاركش معكم هاد المشتريات اللي خديت هنا من بريمارك. مشيت للكوسكو، انتر سبور، مغازا ديال نايك، نيويورك، درت عليهم كاملين. انا نوريكم حاجه بحاجه. هنا هادي سالتور خديتهم للبنات 3 يورو لي دو، في النوار وفي المارون. هنايا البيسه خديتها لواحد السيده عندها بنيه حامله، زويونه هاد البيسه عجباتني، سخونه. خديت لي ليغينز 3,50 €. تيشورت 3,50 €. لي ليغينز 3,50 €. مبقاوش ليهم لي ليغينز تيبغيو يلبسوهم، اما يلبسوهم في الدار اما يلبسوهم تحت لي تونيك. هنايا خديت لي دوني، خديتهم 1,80 €، واحد في البلون واحد في النوار. خديت لي ليغينز، هذا تا هو لي ليغينز. هذا بشحال خديتو 3,50 €. فيهم هاد ديال شوفال في الغوز وفي البلون. هادو لي ليغينز. نوريكم هذا كلشي. هنا فوزونغل 1,50 €. هنايا ليلاستيك €1,50. هنايا كانوا محتاجه لهاد المواس، هذا خديته من بابو 1,99 €. هادو تاع المنشار، حيت كنحتاجهم بزاف هادو من بعد من بغي نقطع الطوس ولا نبغي نقطع شي حاجه. هادو حسن تاع المنشار. انا خديتها، هذه خديتها لبنتي. شحال خديتها ليها بالسروال ديالها بالبونطالون؟ خديتها ب 12 €. هذا عاوتاني
10 يورو هذا زوين، ونعجبني اللون ديالو غزال في الغوص. بديت مضروبه على السيكان، يعجبها لي صاك. خديت هاد الصاك هذا ترونسبارون، هانتوما كتيجي غزال يعجبني. كاين اون بوشيت عنده من الداخل، تقدري ديري بيه شنو بغيتي، بورطابل ولا ديري فيه شي حاجه هنا تقدري ديري بيه، وبغيتي ديري فيه هادشي تحطيه هكذا وتهزيه هكذا، اما تهزيه هكذا. دا عنده لا سانتور، تقدري تهزيه بلا سانتور. شحال خديتو؟ 10 يورو. دابا جاي ان شاء الله الشتا، الشتا على الابواب. خديت هاد لي بارابلوي، واش نتوما كبحالي ما تيبقى لا بارابلوي لا والو. خديتو ب 4 يورو. هذا كينوا خديت هذا تا هو خديتو في هذا اللون هذا خديتو ب 5 يورو. هادو خديتهم ب 4 يورو. خديت هاد لي بورصادون 1 يورو. خديتو من نيويورك هذا البول هذا جا في لي تري هنايا بالنوار، وهنايا بحال التيشورت هو لاصق فيه بالبلون. شحال خديتو قولي 12,99 €. هذا بونطالون خديتو من انتر سبور جوغي، شحال خديتو 25 € جوغي. في النوار هنايا هذا التيشورت ديال نايك، خديتها من المغازه ديال نايك. تجي شويه طويله مستوره. شحال خديتها كانت برومو، كانت دير 40 €، خديتها 20 €. واحد السيده كانت وصاتني، جبت ليها الحوايج ديالها كانت وصاتني على واحد البيجامه والكينوار، جبتهم ليها من البريمارك. هما هذه البيجامه تاع الموبرا رطيبه بالبونطالو ديالها. جاو الكميمات مقبوطين، وتا البي ديال الرجلين تا هما مقبوطين زويونه. انا عجبتني، قالت لي خدي لي الذوق ديالك. عندي تبارك الله الذوق ما شاء الله. وهذا البينوار ديال البرد، انا عجبني البينوار فيه الكابوش غزال. واحد هو يبرع راسو، جاك بحال هنايا البغيو تيبري من هنايا تسديه من هنايا من الداخل، ومن بعد عنده لا سانتور هكذا في الكري والبلون، والكابوش ديالو ها ديري ليه هكذا لي ترودو رطيطب. الكميمات جاو كي دايرين، انا نوريكم الكميمات. هذا
ما نقدرش نقول لكم الثمن ديالو، ما حيت ماشي ديالي ديال السيده. ولا بغيتو ان شاء الله كتبوا لي في الكومونتير ونقدر من نمشي للبريمار. كاين ما عندناش هنا في النيم وما كاينش في مونبولي، كاينه في مارساي مازال ما داروهاش هنا في مونبولي. اللي بغى ان شاء الله نجيب ليه حويجات هكا علاش لا، وصيوني وناخذ لكم. ولكن ندي النسبه ديالي، هذا هي المسخره ليها محت الله يجازيها بالخير، كتوقف معايا خيرها سابق عليا، الله يجازيها بالخير. واللي بغى شي حاجه ان شاء الله نصايبها لي نجيبها لي، ولكن ندي النسبه ديالي ان شاء الله، ما تنديش بزاف، تندي 2 اورو في الحاجه. جلبيه هذه جبتها كدير 12 اورو، ندير ليها انايا كاع ناخذ فيها 3 اورو، نبيعها ب 15 اورو. هذه نديرها ان شاء الله نبيعها لا طاي ال. اللي بغاتها تكتب لي في الكومونتير. يلا بديت في هذا المشروع هذا، قلت علاش لي مره الواحد غير يرد غير فلوس تاع الغازوال وديال الطريق. وهنا عاوتاني كاين بيجامه عاوتاني هذه، بعد نشوف ان شاء الله. كاينه هذه البيجامه هذه حتى هي بالسروال ديالها، الثوب ديالها رطيطب. اللي بغاتها راه دايره ليها هنايا شحال 10 اورو. اللي بغاتها تكتب لي في الكومونتير وتجي تاخذها لا طاي ال. وهذا الشال هذا في المارون والبلون كاسي، جاي دابا البرد، تقدري ديريه فوق الجلابه من الفوق ولا شي لبسه هكا تكوني لابساها. هذا ديال بريمار، هادشي ديال بريمار، جايبه من بريمار. هانتوما ما تيبينش مزيان، الاضاءه شويه ناقصه. دي زورو دايره ليه، اللي بغاتو تجي ديه. وهنايا كاين دي صاك، جبت غير هادشي بعدا كي نشوف واش يتمشى ليا. لا كان يتمشى ليا ان شاء الله نبقى نمشي نجيب. هاد الصاك مارون شحال دايره ليه 12 اورو 12 اورو. هانتوما فيه هاد البتي بوش، هنايا فيه لا سانتور. لا سانتور هادي كاين 2 سانتور، هذه ديال السنسله تقدري تهزيه هكذا، تقدري ديري ليه لا سانتور زويون. اللي بغاتو تقولها ليا، دايره ليه 12 اورو. عاوتاني هنايا لي بغاسلي، جبت هاد لي بغاسلي هادو اللي بغاتهم، دايره ليهم 2 اورو. هاد لي بغاسلي هما كانوا يديروا 1.50 اورو، دايره ليهم 2 اورو. كاين لا طاي اس ان وكاينه لا طاي، جبت لا طاي هاد لا طاي هادي، كاينه لا طاي هادي ام ال. هادي راه تجي بالنسبه لي انا كنلبس لا طاي ال. تا هما يهل زويونين وما ما تيبيضوش، ولكن الواحد خصو يحافظ عليهم، ما يديرهمش في الماء، يلبسهم ومين يجي يحيدهم ويحطهم في اون بواط هكايا، راه ما كيبيضوش. خديت في هادو وخديت في هادو نفس لاطاي، هادو زويونين غزالين، كانوا دايرين 1.50 ندير ليهم 2 اورو، ناخذ غير 50 سنتيم في البياسه باش نبدا ان شاء الله. وهنايا سيرتيت 2 بجوجهم 4 اورو دايرينهم، ولكن انا ندير ليهم 5 اورو. عندي 1 اورو في البياس في هادو لي دو اللي ياخذهم، ياخذ الواحد
2.50 الواحد. هذا في المناسبات تقدري ديريهم ميم بوغ الفولاغ، تقدري ديريهم هكا اللي بغا يشيك. زويونين. وقيلا هادشي اللي خديت بوغ لانستون. ان شاء الله لا تمشات ليا نبقى نمشي نجيب منها حجه وزياره كيما قالوها ناس زمان، الله يكثر خيرهم على المثال. نمشي نزور خواتاتي ومن بعد نمشي ناخذ نتقدى. اللي بغات شي حاجه تقولها ليا، كاين دي شوسيت، دي كيلوت، دي تو اللي بغيتو، لي شوميز دو نوي بوغ لي فام بوغ لي زوم، لي بانطوف، الوينات، الشكيات غزالين. انا سمحوا لي ما صورتش ما حيت كنت نتقدى وميطو كان الماسك راكم عارفين جوج طبقات راه كبيره وعينه مع هذاك الماسك. الله يا ربي يرفع عنا هذا الوباء ان شاء الله. ماشي ساهل باش تقداي وميطو الماسك في وجهك. انا ما ديت معايا لا دراري لا والو، مشيت بوحديتي وراه ما نقولكش هذاك الماسك ما خرجش حتى ربي اللي غفر ليا، الحمد لله ونعم بالله. هذا هما اللي خديت. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو وبارطاجيو وما تبخلوش عليا باللايك وتبارطاجيو مع الاحباب والاصحاب. خليكم فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم. بوتيت غادا ندير المونتاج دابا ان شاء الله. لا هذا نخليكم ان شاء الله سوسوا غنحطو. يلا السلام عليكم.